السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. اليوم رايحين نكملوا رحلتنا في استكشاف الأسئلة والمواد اللي دارجة في السنة الخامسة وترجمتها إلى اللغة العربية. نراجع قليلا واش درنا في الفيديوهات السابقة. شفنا الكومبريهنسيون دو ليكري اللي هي لا بروميير اي لا دوزيام كيسيون. شفنا كاع الاسئله الوارده ترجمناهم للغه العربيه. واش هما الاسئله لا بروميير كيسيون و لا دوزيام يجو في السوجي هادو زوج، لا بروميير كيسيون و لا دوزيام. صايي من بعد شفنا فوكابولار اللي هي لا تروازيام كيسيون اللي في السوجي جينا الثالثه. ها هي الفوكابولار لا تروازيام كيسيون. شفنا عليها كاع الاسئله المحتمله اللي تجينا كاع في لي سوجي، كل سوجي كيفاه. ومن بعد شفنا لا غرامير اللي هي لا كاتريام كيسيون. لا غرامير اللي هي لا كاتريام كيسيون ثاني كل سوجي والسؤال المحتمل اللي جينا فيه. ومن بعد شفنا لا كونجوغيزون لا سانكيام كيسيون، يعني شفنا كاع الاسئله المحتمله اللي تجينا. ها هي لا كونجوغيزون. واليوم ان شاء الله راح نشوفوا لا سيزيام كيسيون اللي تكون لورتوغراف. قبل ما نمروا لها نجاوب على التساؤل تاع واحد المشاهده ونشكرها كثيرا على تتبعها. يعني فرحت بزاف كي لقيتكم تتبعوا، يعني على لتر كيما نقولوا، يعني لا فيديو راكم تتبعوها مليح. طرحت لي سؤال قالت لي ولدي ما قراوش لي جروب دو لا فراس. هي من السنه الرابعه رانا نانستالو شي لامبرونون بلي لا فراس سامبل se compose d'un sujet verbe complément. كاع التلاميذ كامل يعرفوا كيما هكا. Omar mange une pomme. Omar sujet, mange verbe, une pomme complément. هذا sujet هو يسموه ثاني groupe nominal sujet. وهذا groupe nominal sujet يكون إما un nom propre كيما هنا Omar، ولا يكون déterminant nom le garçon، ولا يكون déterminant adjectif nom le petit garçon، ولا شحال من adjectif صايي مع النوم، ولا يكون ان برونون بيرسونيل il. هادو كاع الوغ سوجي يسموه جروب نومينال سوجي. هذا مكان مسميات فقط. ومن بعد الجروب فيربال واش تاهو سي لو فيرب بلوس كومبليمون. الجروب فيربال جمله فعليه تبدا بفعل، راه يعرفها ديجا في العربيه لا ميم شوز بور فرونسي. لو جروب فيربال لو فيرب بلوس كومبليمون يكون داخل فيه. والكومبليمون هذا قلنا عنده نوعين، يكون كومبليمون دوبجي ديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت. وخارجين على هذا الجروب فيربال كاين سي سي ال، سي سي ام، سي سي بي. سي سي ال هو كومبليمون سيركونسانسيال دو ليو ظرف المكان. صايي سي سي ام كومبليمون سيركونسانسيال دو مانيير. سي سي بي كومبليمون سيركونسانسيال دو بوت الهدف، وهذاك تاع المانيير هو تاع الكيفيه. صايي وكنا كان مقرر يعني في السنوات السابقه لو سي سي تي كومبليمون سيركونسانسيال دو طون ظرف الزمان. والسنه تحذف علاه خاطش لا دوزيام سيكونس اللي فيها تاع بروجي 2 محذوفه. بصح انا قريته ليهم، يعني بيناتنا التلاميذ تاوعي راهم يعرفوا سي كوا ان سي سي تي. هاي دركي صايي نفوتوا الفيديو تاع اليوم. الفيديو تاع اليوم راح نشوفوا لورتوغراف اللي هي لا سيزيام كيسيون، السؤال الاخير في اسئله الفهم. في المقرر تاع السنه واش كاين عندنا لو فيمينان لو كا جينيرال تاعه جاجوت او. صايي عندنا باغ اكزومبل لو ماسكولين il est petit، le féminin elle est petite j'ajoute le. عندنا le féminin des adjectifs de couleur. alors toutes les couleurs sont des adjectifs. الفرنسي الالوان هما عباره عن صفات. 3 l'accord entre sujet ou adjectif attribut. Le sujet ou l'adjectif attribut c'est quoi? C'est un adjectif qui vient après un verbe d'état. donc les 7 verbes d'état اللي مقررين في سنه خامسه ويليق يحفظهم التلميذ. par exemple il est petit. petit c'est un adjectif attribut qui qualifie il, ou le verbe d'état هو est être. il est petit masculin. الفيمينة par exemple elle est petite j'ajoute هذا هو l'accord. يعني الصفة
تتبع الموصوف في التأنيث والتذكير والجمع والمفرد، قاع تتبع في كل شيء. لو فيمينان دي نو، كاين الفيمينان دي نو والفيمينان دي زادجيكتيف باش نتفاهموا مليح. الوغ لو فيمينان دي نو اوز و تريس، كيما باغ اكزومبل ان كوافور masculin se termine avec eur. Le féminin تاعها une coiffeuse, un directeur, une directrice. Ou le féminin des adjectifs en euse, qui va par exemple, il est heureux. Heureux, c'est un adjectif masculin. Il est heureux. Elle est heureuse. هذيك E تاع EUX تولينا euse. بعد شفنا لي زوموفون غراماتيكو، يعني اغلب الظن والتركيز كان على اي بصح هما بزاف، كاين سون صايي هما بزاف. دونك حنا نشوفوا هادو زوج باغ اكزومبل، عندنا اي لي زوموفون غراماتيكو شتاهم سو سون دي مو صايي كي اون لا ميم برونونسياسيون، كي تسمع اي كيف مي لورتوغراف يعني الكتابه نتاعهم اي لو سونس والمعنى نتاعهم سو ديفير يختلفوا. هذو هما واش معنى لي زوموفون غراماتيكو. كاين غراماتيكو وكاين ليكسيكو، هنا رانا مكتفين بغراماتيكو. وعندنا ست لو فيمينان دي نون ان ار او يير، دي نون كيما باغ اكزومبل ان بولونجي se termine avec er. Le féminin une boulangère. J'ajoute le e, la marque du féminin اللي هضرنا عليها قلنا le cas général, mais j'ajoute aussi un accent grave sur le premier e. Ou là par exemple un infirmier, IER, une infirmière. J'ajoute le e du féminin et un accent grave sur le premier. وعندنا le pluriel en s, on ajoute un s, هذا le cas général تاع pluriel parce que كاين avec x كاين اللي تبدل كاع etc. le cas général avec s. وهنا رايحين نشوفوا الأسئلة اللي ممكن تجينا في السؤال السادس، لا سيزيام كيستيون. عندنا ممكن نلقوا écrit بمعنى اكتب، مي ضع، ترانسفورم حول، بريسك هادو كاع اون لو ميم سونس، يجونا تقريبا المعنى نتاعهم متقارب جدا. ولا نلقوا كومبليت باغ، اكمل به، ولا relève du texte، يستخرج من النص، trouve dans le texte، جد في النص. هادو اللي ممكن يجينا في لي سوجي، وكل سوجي واش فيه، يعني نلقوا واحد من هادو في السوجي. باغ اكزومبل نجو نشوفوا هنايا في السوجي اللي راه عندنا اليوم الحاضر معنا، هنا واش راهم دايرين ترانسفورم او سينغولي، حول الى المفرد. تشوفوا ترانسفورم، ممكن كانوا يديروا لنا مي او سينغولي تجي عليها، écrit au singulier ثاني كيف هذاك علاه قلت لكم هادو يعني متقاربين بزاف، يعني يلاق التلميذ يكون عارفهم باللي عندهم نفس المعنى. وحضرت لكم هنايا لي زاد فيرب انتيروغاتيف. شنو هما لي زاد فيرب انتيروغاتيف؟ لي زوتي دو كيسيون، يعني ادوات السؤال. باغ اكزومبل عندي كي معناتها من، وهنايا راها تطرح السؤال على لو جروب نومينال سوجي. نقولوا باغ اكزومبل كي مانج لا بوم، باغ اكزومبل كيما شفناه تاع الجرامير، كي مانج لا بوم. هنا واش خصني باش نقول لهم اومار مانج لا بوم، يعني كي هنايا شكون اومار لو سوجي. كو و كوا، هذه كو و كوا كاع في زوج يعنوا لي ماذا. وكاع ريغاردي هنايا باش تولي لي على الفيرب نديرو كو في اومار، واش راهي يدير اومار مانج une pomme، l'action صايي. وعندها ثاني ممكن تجاوب تسأل على الكومبليمون دوبجي ديريكت، دايره كيما كوانيشن، ماذا واش هي كو تجي في بداية السؤال، كو في اومار قلنا الفيرب، ومن بعد كو مانج اومار، ماذا أكل عمر، لا يأكل عمر صايي. اومار مانج اون بوم، ولا اومار مانج كوا، هذه كوا ثاني تطرح على الكومبليمون دوبجي ديريكت. الوغ كو و كوا كيف هذه تجي من البديه وهذه من التالي. او اللي هي اين، ودائما قلنا
راها تتسأل على لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو، المكان أين. كان متى، كومبليمون سيركونستانسيال دو تون، الزمان. كومون كيف، هنا يليق تجاوب ان ادفيرب دو مانيير ولا ان ادجيكتيف ثاني. صايي. باغ اكزومبل لا سال اي غراند، كومون اي لا سال، كيفاش دايره لا سال. لا سال اي غراند، غراند سي ان ادجيكتيف. ولا باغ اكزومبل les élèves travaillent calmement. comment travaillent les élèves. calmement هو الجواب تاع كومون هنايا سي ان ادفيرب دو مانيير. عندي pourquoi اللي هي لماذا. في السنة الخامسة الجواب تاعي يكون ان كومبليمون سيركونستانسيال دو بوت. هذا ما نقراوش لا كوز باش نقولوا نديرو هنا لا كوز سببية إلى آخره. نو، سنا نقارن كومبليمون سيركونستانسيال دو بوت. كيفاش باغ اكزومبل قال pourquoi interviennent les pompiers. راح نقولوا les pompiers interviennent pour sauver les victimes. pour sauver les victimes c'est un complément circonstanciel de but introduit par la préposition pour. فوتو هنايا عندي اسكو هذه هي هل. توجور لا ريبونس سوا تكون وي نكملو ولا نو ونديرو لها فورم نيجاتيف. كالي ما هو. ريغاردي كالي هنا افيك ان سول ال. وعندي كالي ما هي افيك دو زل. لا ديفيرونس راه غير في كال. وكاينه كال سون تاع البلوريال. وهذه هي. باش ما نطولش عليكم نتمنى تكونوا فهمتوا عليا. كملنا كاع الاسئله اللي ممكن تجي في لو سوجي، اسئله الفهم اللي هما 6 على 6 نقاط. بقات لنا لا برودكسيون اكريت، ان شاء الله نديروا لها فيديو سبيسيال ليها، شويه طويله يليق لها تكون عندها فيديو واحد خاص بها. ونخبركم كاع لي زاستوس اللي باش يعرفوا التلميذ، يعني الحيل والطرق الناجحه اللي تخليه يجيب العلامه كامله 4 لا برودكسيون اكريت. يولي يعرف واش معنى السند، واش معنى التوظيف، واش معنى العلبه هذه تاع الكلمات لا بواط اوتي، كيفاش يستغلها في صالحه باش يدير فقره تكون تتكون من 4 إلى 5 جمل. هذه هي. انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.